شفناكم وصورنا، وطبعا اليوم احنا بحوالي بارك كثير اشتقنا لكم، كثير اشتقنا لكم. وطبعا احنا اليوم من حابين خجلانين لين ولانا على الكاميرا اليوم، مو عارفين شو يقولوا، من زمان ما صوروا صح؟ ومن زمان طبعا ما صورنا، واليوم حابين نشارككم انه نلعب مع بعض بحوالي بارك. شوفوا ما احلى الاجواء يا عين، بس كثير شوب صح؟ رح نلعب يعني كل الالعاب، كثير متحمسين جايز، يلا تعالوا معنا. لا أنا أول مرة بتركب هاي. عن جد لا. هي مرة واحدة ولا كذا مرة؟ بسم الله بسم الله. لا شكلها مبسوطة. حلوة. شو حلوة؟ Okay يلا. حلوة. الحمد لله ما خافت. حلوة كثير. حلوة كثير كمان مرة، كثير حلوة جايز، بنصحكم تجربوها. شو انبسطتوا؟ حلوة؟ كثير انبسطت منها. ايه أول مرة لانا بتجربها لهاي. أنا ثاني مرة. ثاني مرة، لانا أول مرة. شو لانا؟ صعبة عليكي هي اللعبة. أنا شعباني اركبها، شعباني اركبها. لا ما حتقدري. على اليوتيوب كثير بشتهي اركبها. ما حتقدري، هاي كثير صعبة عليك. يا جماعة أنا مو شايفة لين، إذا حدا شافها يقول لي. ولا أنا ما عم شوف مين. بسم الله بسم الله. شو؟ والله افتكرتك عم تبكي. لا ما عم. صغر الكاميرا. أول شيء كنت عم غمض عيوني مو هاي لانا بالسيارات. أحلى شيء إنه فاضي. هاي لانا. أنا بعرف سوق بس ما حلوة. إيه ما حلوة تسوق لأنه صغيرة. هاي لانا. الله على الشوفير يا معلم. مين؟ شو كيف الألعاب اللي ركبتيها؟ أول مرة بتركبي هدول الألعاب صح؟ هلا هاي بالنسبة إلك ولا شيء قدام هدوك. بعدين أنا وشيم بدنا نركب. شوف صدقني هلا كل شيء بدنا نلعب مع بعض. ماما بعدين أنا وشيم رح نركب قطار سريع. Okay. أنا already لعبت السيارات مع الناس. يلا شو لين؟ خايفة؟ لا. ركبتي قبل المرة. بسم الله بلشت. لين صارت فوق، يا ويلي. بسم الله، الله يحميكم. بتسوقي؟ أول مرة بتسوق. دخلت بالدواليب لين. لك شو صار معك؟ شوف الخطأ طلعي قدامك. خليكي مطلعة قدامك. يلا شو لا هي كثير كأنه بتدوخ. لا لا ما بتدوخ كثير، أنا ركبتها بالرحلة. بالنسبة إلك بس لانا لا. لا ما نفس تبع الأطفال. تركبي فيها لانا؟ نفس تبع الأطفال. حلوة ما ترفع لفوق. لا بس ايه ما هو هاي تبع الأطفال. إيه طب تعالوا خلينا نشوف غيرها غيرها. السفينة. ايه السفينة حلوة. يلا يلا روحي لانا. بوحدة؟ كلكم ركبتوا بوحدة؟ عم بقول كلكم ركبتوا بوحدة. يلا لانا باي. يلا السلام عليكم. لا عادي ماما ما بتخوف. لا لا لا. يلا اقعدوا. لانا. لا أنا خايفة. ليه خايفة؟ هي صوت هديك اللعبة مو هاي. عادي عادي. خفتي من الصوت ولا لأنه عالية؟ أنا عالية. خلص خلصتي. ليه بدك تفتحي الباب من هلا؟ استني خليها توقف، مستعجلة لين. بنتي شو؟ بنتي خويفة. بنتي خويفة؟ شوفي guys، ورجيها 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 هاي اللعبة guys. من هاي خافت قعدت تبكي. يعني هدول للأطفال الألعاب، ما بعرف شلون بتخاف. شفتوا شلون أنا ركبت هذيك؟ ايه والله شطورة يا لين، توقعتك تبكي. ليه يلا بدي هلا أبكي؟ شو اشتريتوا بيتزا؟ كنت تاكلوا؟ ايه لأنه تخيلوا من أول ما فقت بس أكلت آيس كريم. انت خفتي؟ ما رضيت تاكل. ما بتصير يا لانا. ما رضيت تاكل. ما رضيت تاكل، فاشترينا بيتزا. ما بصير. شوفوا قاعدين نفوت هون please. يلا فوتي تفرجي. شوفي الأرنب so cute. ايوه تعالوا تعالوا. عادي لو حملنا. لا ما تحملوا شيء. لا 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 لا. عادي لو السلاحف. شافوا الأرنب. لا شو ورجيهم. تقدري تحملي، تقدري تحملي والله. ايه بعرف، بس لا لا ما تحطي ايدك معي. وسخين. تعالوا تعالوا. guys انا ما ركبت لانه حاسه خوافة. يعني. حلوة؟ هي لعبة ارتجاج للدماغ. بدي افهم ليه لازم حطوا ماما حاسة حالي رح فوت بالشجرة. والله هي هيك بدي العب جوا. حلوة. بدي ألعب. ماما هي اللعبة اللي بده يعمل ارتجاج بالدماغ. هي. لا بعيد الشر. بدي ألعب جوا. وين البيتزا؟ طيبة، حبيتيها؟ طبعا باقي لي آخر لعبة. لا عادي، ممكن ناخذ كارت يارا نغش. شو عم تشربي لانا؟ فلاش. حنشوف تمك كيف حيصير لونه هلا. شوفوا هذا مو بس احمر، وهذا يعني mix ازرق واحمر. شوفوا guys صاير لونه بنفسجي. حلو لونه. استنوا خليني اخلط. شوفوا هدول الاكلات ما شاء الله ضحكتك بتصير لورا ادانك، بس يقول لك الواحد كلي اكل لا ما بدي. شو شكلكم مفعوصين. فضحتنا، فضحنا هذا. ليه؟ عم يقول لك عم ماما عم يعمل نزلي والله متفائز كثير. حلوة؟ كثير حلوة. لا هاي مو حلوة. انت قلت لنا لا روح للكبور. لا مشي سريع. Guys طبعا اليوم قضيناها لعب من الصبح لليل. الحمد لله. شكرا ماما. عفوا. شو حلوة؟ البيبيات بس حلوة. شو كنتي حتنامي؟ نعستي؟ لا. يلا تعي. كنا عم تقول على الزلمة نايم. الزلمة نايم. يلا. ريم بدها تركب بشو؟ بالمقص. دينا عاملة هيك ومغمضة عينها. شوفوا يا أمي ما شاء الله، بسم الله. ندمت انه لعبتها، ندمت انه لعبتها. كثير بتخوف. قال يارا بدها ياني اطلع فيها، ولي يارا مبسوطة بس لين مسكرة عيونها. ليش شو شعورك وانت راكبة وصرتي لفوق عالي؟ شو؟ ليش هيك ما عم يطلع مع الحكي البنت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ليه؟ شو عن جد ما خفتي؟ عن جد؟ والله كنت عم مسكرة عيوني. بس انت كنتي مسكرة عيونك طول الوقت. لانه كنت عم بتدغدغ، فما بحس ايه اكره شيء، عشان هيك ما بلعبها انا. بس عجبك؟ حلو؟ أول مرة لين بتركب هيك ألعاب عالية. رح فتح عيوني. طبعا هلا خلصنا لعب وتعبتوا وتعبنا. ما عاد طلع معكم الكلام لأنه تعبتوا. ويا رب نضل نصور. إيه، إن شاء الله. ولا تنسوا like و share subscribe. Bye.